السلام عليكم، اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وفيديو جديد اليوم لالا هو ال week-end، وانايا بحكم الخدمة تاعتي كنخدم السيمانة كاملة، عندي غير week-end. Donc فقت، فطرت اللي قسم الله، ايوا وبديت التخمال. يعني كما كتشوفوا خملت الصالون اليوم وال canapé، تخميله فعلا تركه. اول حاجة درت هي حيدت الطبلة، خويت، جريت طبيلات الجوج اللي عندي، وبديت في التخمال. حيد les housses نتاع ال canapé، صراحة مزيانين وكينفعوا بزاف، surtout مع الناس اللي عندهم الوليدات، لانه ما يمكنش كل ساعة تبقاي عندك قعدي وطاشا نوضي جيبي produit مسحي هذا. Donc انا باش ن éviter هادشي وحتى بنتي تبقى على راحتها تلعب وتجري كما بغات. هاد les housses الصراحة عجبوني ومازال غادي ناخذ منهم موديل اخر باش نبقى نبدل وهما ان شاء الله. وحتى ال tapis غادي ناخذ واحدة اخرى باش كل مرة ندير شكل. صافي هنايا كما شتي حيد هذا ال canapé ستو مزيان، حيد هادوك لانه هو ال canapé عندي كيتحل وماشي ثقيل، فهمتي؟ ماشي ثقيل وكتقدري تحلية حتى تسوسيه وتخمليه وكلشي. هادي هي الحاجة اللي كيمتاز بها من الحوايج اللي كيمتاز بهم هي هادي. صافي ستو خملت وراه، سيقت. كما كتشوفوا هنا كيبان لكم شي حوايج محطوطين ورا الصالون. هادوك الحوايج راه فقط انا كان عندي واحد l'étagère escalier، انا بعتو حيدتو ما بقاش عاجبني، ودروكا بغيت ناخذ les étagères، واحد les étagères اللي ولاو منين تخرجوا، ولكن صراحة ما ديموداوش وزوينين. بغيت نبدل شوية style. المهم فاش غادي يجيو ان شاء الله راه bien sûr واكيد غادي نشاركهم معكم. صافي ايوا كما تتشوفي هنايا بعد ما ساليت التخمال وداكشي، حيدت هادوك les housses جيتهم يتفطنوا باش لانهم كانوا فيهم شي طاشات وهذا. راكم كما قلتو عاودت مع الدراري الصغار obligé هادشي. صافي وهنايا رجعت ليه فرشتو كما كان، غير ما درناش هادوك les housses ما درناهمش حتى نشوفوه، عاد غادي نرجعهم. tapis تا هي ستا وشطفتها مزيان ورجعت الطبيلات. هو الصراحة هذا ال canapé خفيف، يعني واخا قادرة نهزو بوحدي، قادرة انني نهزو بوحدي، زعما ما حسيتش بشي تعب ولا. صافي رجعت المخدات لبلاصتهم وكل حاجة خدات البلاصة تاعها. ومن بعد سست الطبيلات كلهما نقيتهم، مسحت اللي خصها تمسح. الطبلة الكبيرة حتى هي الطبايق بدلت شوية المنظر، درت الطبايق في الطبالي الاخرين الصغار. المهم كل مرة كنبدلو الديكور بحال ايتها الناس باش ما يطلع لكش داكشي في راسك ولا عرفتي. بعض المرات كتجيك كان بلي كلشي الناس كتجيهم ديك الحالة يطلع لك كلشي في راسك. صافي انا من بعد ساليت دزت الحمام، الحمام درت ليه تخميله عميقة. الحمام البنات انا هاد الدار ما ساكناش فيها fixe ان شاء الله باذن الله، ما رانيش فيها fixe. كي قلت لكم على الحمام البنات انا الدار ما رانيش فيها fixe. كنت انا هاد الدار زعما غنبقى فيها دائما، نكون هذا الحمام غادي نقبطو، غادي نعاودو كله هو ال décoration، غادي نعاود الاصلاحات، غادي نبدل بزاف د الحوايج. البلاصة فين كاينه دابا الطواليت ما غاديش نخليها. المهم عندي بزاف د الافكار، هاد لافابو ما غاديش يبقى بزاف د الحوايج، الحمام غادي يتعاود. ولكن انا هاد الدار غير مؤقت ان شاء الله باذن الله. نتمنى نبقى طلع لي القناة وتكون عندي الاستمرارية les vidéos هادشي، وغادي نشارك معكم كلشي، غادي تشوفوا الدار ان شاء الله فاش غادي نرحل وكلشي. وديك الساعة غادي نبدل اي حاجة كانت خصها تبدل راه غادي تشوفوها وغادي تشوفوا فهمتي حوايج زوينين، داكشي اللي تنبغي نعيش فيه واللي تيعجبني واللي تنكون مرتاحة فيه. اما هادي دابا ما عندي ما ندير، كان شي حاجة هكا كنشريها تاع الديكور مزيان نقاد، ولكن باش ندير شي اصلاحات interdit. الناس اللي عايشين في اوروبا راه عارفين بانه ما عنديش الحق باش ندير فيها شي اصلاحات، من غير انني نقي نسيق ندير ديكورات هذا، ولكن باش نريب ونبدل الموديل ونحيد هادي من هنا نزيدها هنا ولا هذاك الشيء صراحة ما عنديش فيه الحق. المهم خملت الحمام حتى ولا تيشقشق كما تيقولوا، غسلت الحيوطه، نقيت la chasse، خديت واحد ال produit من اكسيون زوين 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 تاع الطواليت. الناس اللي intéressés يكتبوا لي في commentaire ولا يخليو لي message وغادي نعطيهم السمية ديالو. صراحة اكسيون فيها بزاف les produits زوينين والاثمنه مناسبه. صافي انا من بعد ملي ساليت دوزت الجفاف على الدنيا كلها، لانه كما تعرفوا الناس فرنسا هادو اللي في اوروبا راه ما كاينش القرقره اولا الصرب، ما تيكونش عندهم سبحان الله في les appartements. المهم كان هذا هو الروتين ديالي، نتمنى يعجبكم. ما تبخلوش عندنا ب like وب j'aime و abonner، ونتمنى لكم الراحة والسعادة واي حاجة زوينة تمنيتوها.